بكم في فيديو جديدة في مطبخ شاهيناز. لا روسيت تاع اليوم هي هاد لو غاتو جينواز او فري. دونك تبعوا معايا لا فيديو باش تشوفوا لا روسيت. نبدا ندير الحاجه الاولى. غادي ندير اون جينواز. عندي 5 حبات بيض راني مسيباريا البلون على لي جون. نطلعوا لي بلون اون نيج بيان سور، ندير لهم قرصه تاع ملح ونبداو نزيدو في السكر. دونك السكر نديروه اون 3 ايتاب. راني دايره هنا 70 غرام سكر. دونك نكتب لكم لي زانغريديون في لابار دانفورماسيون باش ديروهم اكزاكتومون بالغرام ماذا بك. دونك قلنا 5 بلون دوف وندير لهم 70 غرام سكر. كي يطلع لو بلون بيان لازم يكون فيرم، نبدا نزيد لي جون هذوك الخمسه نزيدهم غير بشويه. تقدروا ديروا لي جون ولا بلون ان ميم طون من الاول بصح طول لكم باش تطلع. دونك ايديالمون طلعوا لي بلون ومن بعد زيدوا لهم لي جون. فوالا هكا. نطلعوها مليح باش لا جينواز تاعكم تجي خفيفه. فوالا الو دروك نزيد الفرينه. عندي 50 غرام فرينه، دونك 50 غرام دو فارين. بيان سور الفرينه تكونوا مغربلينها. وديروها حتى هي اون دو ولا اون 3 ايتاب. دونك سي فوزافي ريماركي لا جينواز ما فيهاش بزاف فرينه جوستومون باش الكاطو تاعكم يجي خفيف ما يجيش ثقيل. وهنا عندي 70 غرام زيت و50 غرام حليب. دونك نبدا ندير خطره حليب خطره زيت خطره حليب خطره زيت حتى نكملهم بلا ما تطيحوا هذيك لاموس. لازم لا بريباراسيون تاعكم تقعد توجور موسوز. دونك هكا جاي سي ما نقطعش كاع لا فيديو باش تشوفوا كاع كيفاش درت. نشعل الفور تاعي 180 درجه ونحط لا جينواز هذيك ولا لا بريباراسيون في بابي كويسون. لازم ديروا بابي كويسون سي امبورطون باش ما تلصقلكمش، باسكو لو كان ديروها ديريكتومون ميم لو كان ديروا مارغارين ولا تلصق. دونك ايديالمون لازم يكون بابي كويسون. دونك هكا ونستفها مليح. دونك نحلها بيان في هذاك لو مول. سيو ديروها كاع متساويه باش من بعد كي تقصوها في الكاطو تاعكم يجوا كاع لي بارتي قد ما يجيش عوج الكاطو. دونك نمشيها في الاول بلا سباتول ومن بعد نبقى هكا نسقم فيها. فوالا حتى تمشي كاع. دروك غادي ندير لا كريم اللي غنديروها في الوسط. هنا استعملت كاس شانتيي اون بودر وكاس حليب بارد. سي vous avez remarqué انا في الفيديو تاعي ميم في لي روسيت تاعي ما نديرش بزاف لا كريم هذه اون بودر، تجيني بزاف حلوه. شوف كو بزاف حلوه. دونك اليوم غادي نوري لكم اون تكنيك باش تنقصوا من الحلاوه تاعها و اون ميم طون غير بكاس شانتيي ديروا بزاف لا شانتيي. دونك هنا طلعت كاس شانتيي مع كاس حليب نطلعه مليح ومن بعد نزيد واحد فرomاج بلون. هذا دونك هذا لو فرomاج بلون فيه ماده دهنيه، دونك فيه لون ماتير غراس. هذيك لا ماتير غراس تخلي لا كريم تزيد تطلع. دوكو تقدروا تزيدوا الحليب. دونك او ليو ديروا في كاس شانتيي كاس حليب غادي نزيدوا كاس واحد اخر. سماني مستعمله في كاس شانتيي زوج كيسان حليب. لو كان ما ديروش هذاك لو فرomاج بلون ما تقدروش تزيدوا الحليب. لا شانتيي تاعكم تجي طايحه ما تحكمش روحها. دونك فوالا نطلعها مليح. شوفوا شحال دارت لي كونتيتي. هذا غير كاس تاع شانتيي و ان ميم طون هذاك الفرomاج بلون ينقص من الحلاوه تاع لا كريم هذيك شانتيي اون بودر. فوالا نطلعها مليح مليح وندخلها في الفريغو لو طون لي لا جينواز تاعي طيب. هنا غادي ندير لو سيرو دامبيباج.
باش نشمخ البسكويت تاعي. عندي هنا مغرف حليب مركز محلى وزدت عليها شويه حليب وشويه ماء، تقدروا ديروا غير الماء سي فولي، غير باش نشمخ مون بسكويت. تقدروا تشمخوه بالسيرو بصح الكاطو غادي يجي بزاف حلو. انا بيرسونيلمون ما نبغيش لا باتيسري بزاف حلوه، نبغيها شويه معتدله. دونك ها هو البسكويت كيفاش طاب، خلوه يتحمر مليح باش يجي بنين. ما تنساوش في البسكويت، جو سي با اسكو قلت لكم ولا لا، ما تنساوش ديروا شويه لافاني باش ما يجيش فيه ريحه البيض. فوالا ونبدا نقص بلو مول تاعي. دونك غادي نقص زوج كبار والثالثه نقصها بلي شوت. شوف بلي ما يبقاوش بزاف لي شوت يجينيش. فوالا نكونوا بريسك كملنا لا روسيت. سي تو فاسيل و رابيد، ميم با ساعه بين الطياب ولا ديكوراسيون تكونوا كملتوا كلشي. دونك هنا نحكم شويه هذيك لا شانتيي، ندير لا بروميير كوش دو بسكويت ونحط المول باش الكاطو تاعي يجيني دروا ما يجيش عوج. نحرك مليح هذاك لو لي كونسونطري باش يذوب في الحليب. دونك هو غادي يعطيه شويه حلاوه ويعطيه ان بون غو باسكو لو لي كونسونطري سكري فيه ان غو دو فاني يجي شباب. دونك شمخوا بيان لو بسكويت تاعكم باش الكاطو يجي كوم ان ديسير، يجي خفيف مع لي فروي، لازم يكون مشمخ غايه. دونك شوفوا بلي لازم كي تشمخوه كي توشوا لو بسكويت راك تحسوا بلي راه فيه الحليب لداخل. ومن بعد ندير اون بروميير كوش تاع لا شانتيي. تقدروا ديروا بلا بوش ادوي الا تخافوا ما ديروهش نيشان، ما تخشنوش بزاف لاكوش. لازم تكون قد لو بسكويت، لو بسكويت قد لاكوش تاع لا كريم. راكم تشوفوا بلي لو بسكويت رقيق ماشي خشين بزاف. فوالا ندير في الوسط هذيك اللي مقسومه على زوج، نشمخها هي تاني بيان سور، وندير اون دوزيام كوش تاع شانتيي. ما تكثروش بزاف، شوفوا بلي نقص، لازم لي 3 كوش يدخلوا كاع في الكادر. فوالا توجور بيان سور نقول لكم بلي لي بوردور تاعكم لازم يكونوا معمرين مليح باش الكاطو يجي شباب من برا. وندير لا 3 كوش كيف تقدروا ديروا دي فروي على الانتيريور لا تبغوا تقصوهم صغار. الوغ هاد العفسه تاع لا شانتيي اللي درناها وزدنا فيها بزاف الحليب لازم تبرد مليح في الفريجيدير قبل ما تديموليو لو غاتو، باسكو نجمو ديروا لا شانتيي ثقيله. باغ اكزومبل في كاس تاع شانتيي ديروا نص كاس ماء ولا حليب، سي فري لا شانتيي تجي ثقيله والغاتو تاعكم يحكم بالخف، بصح الغاتو يجي بنين غير لو جور جي. الغدوه يجي بزاف يابس اون ديريك درتو فيه لا مارغارين، لا كريم تبان تجيك شغل مزيته. دونك انا جو بريفير ندير اون كريم شويه خفيفه ونصبر عليها في الفريجيدير جور 2 اور ولا 3 اور تتحكم روحها، خير ملي نديرها ثقيله والغدوه ما نقدرش ناكلها. دونك هكا نمسح لي بوردور ونخليه يبرد 2 سوايع عبالك. فوالا ها ولا البرد لو غاتو تاعي. نقلع لو مول، شوف كيفاش ينقلع فاسيلمون ولو غاتو يجي شباب في لا بوردور تاعه. دونك نمسح وكاو كاين ديفو هكا، شوفوا كيفاش يجي شباب ويجي دروا. ونبدا ندير لي فروي، غادي ندير في لو طور شويه على هذيك لا شانتيي اللي بقات لي. ابري في لا ديكوراسيون كل واحد يزور كما يبغي. فوالا وندير لي فروي او ميليو. دونك غادي ندير شويه عنب. انا شتروف في كاع لي فروي هادو كي تاكلوا العنب هو اللي بنين كاع فيهم، يجي غايه العنب مع لا جينواز ولا شانتيي. ديروا لي فروي اللي تبغوا، تقدروا ديروا غير ان فروي ولا دو فروي ولا سي افو دو فوار. دونك هنا درت شويه عنب، غادي ندير نص حبه كيوي وندير بشويه لي بانان 3 طرونش وحبه كرموس وشويه تفاح. فوالا كيفاش قصيت هذيك الحبه تاع كيوي. موالف نوري لكم هاد جو بونس كاع تعرفوا تقصوا هاد
بهاد لا تكنيك. فوالا ندير هذاك كرموس قصتها غير على 4. سيو خيرو حبه كرموس شويه حكمه روحها. لي فروي تاع لا ديكوراسيون لازم توجور يكونوا حاكمين روحهم باش ما يدبالوش، وبيان سور ما تنساوش في التالي ديروا لا جولي، سي تري امبورطون. دوك تشوفوا كيفاش نديروا لا جولي. فوالا هكا زوقوا او فيلينغ. انا كوم جو دي توجور قبل ما نزوق جي با ديدي حتى نبدا نزوق ومن بعد يجوني لي زيدي. فوالا غادي نوريلكم كيفاش نقطع التفاح. دونك راني دايه اون ترونش تاع تفاح ونبدا نقص هكا ا droite و ا gauche باش نقلع كي المثلثات من الوسط. تبعوا دوك تفهموا كيفاش. دونك نقص منه، ما نحاول ما نهوج حتى لتحت، نعاود نقلبها ونقص منه وما نهوج حتى لتحت حتى يطير هذاك لو مورسو يطير، ونحط حبه فوق حبه هكا ونبدا نطلع. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. هكا ونزيد هذاك لو ديرني مورسو. لازم يكون عندكم خدمه شويه رقيق باش تجيكم شويه سهله. هكا فوالا. دونك هذا خوخ تاني. راني عندي خوخ هذاك اللي جاي اورانج من الداخل وهذا جاي موشتي هكا في الوسط. هي مهم لي كولور يعطوا من بال ديكوراسيون. فوالا هنا ندير شويه لاجولي. دونك لاجولي مشريه تتباع اون بواط، نحميها شويه فوق النار غير شويه ونديرها بالبانسو باش لي فروي تاعكم ما يدبالوش و ان ميم طون باش يقعدوا بريون، وباش سورتو كيما باغ اكزومبل لي بانان والتفاح يكحل كون يقعد يصرى له اون اوكسيداسيون يكحل. دونك كي ندير لا جولي لو بروتيج باش ما يتخسرش ويقعد توجور شغل. فوالا ها ولا الكاطو تاعنا. ان شاء الله تكون عجبتكم هاد لا فيديو ونتلاقاو في فيديو جديده. باي باي.